بنات، تتذكرون أيام أول؟ يوم كانت خياطة أمج تسوي لج فصال يجنن وتلبسينه بكل فخر. اليوم رجعنا نعيش هالإحساس، بس مع لمسة عصرية وشغل ناعم يليق بذوقج. الخياطة العراقية ما تتبدل، تميزها بالدقة، القصة، والتفاصيل اللي تنحفر بالذاكرة. بهالفيديو جبت لكم فصالات بخياطة عراقية أصيلة، تفصيل متقن وشغل ناعم يشرح الخاطر. كل موديل يختلف عن الثاني، بس يجمعهم شيء واحد: الذوق العراقي المميز. لا مبالغة ولا تعقيد، بس شغل نظيف ولمسات تخليج تفتخرين بلبسك، سواء تبحثين عن فصال للبيت، للمناسبات، أو حتى هدية. هنا تلقين اللي يعجبك. الموديلات حصرية بقناة فصالك علينا، وما تلقينها بأي مكان ثاني. اشتركي وافعلي الجرس، لأن كل يوم نعرض فصال جديد وراقي. ودوسي like وكتبي لنا شنو أكثر شيء يعجبك بالخياطة العراقية: القصات، التطعيم، لو الراحة. نحب نسمع منك.